وبدأ يحصل فوران حوالين أحد الأقطاب زي ما حضراتكم كده شايفين. هو طبعا بيحصل فوران وفقاقيع من المياه، هو ده هدف الفيديو بتاع النهارده. جزيئات المياه اللي هي ما حصلهاش تأين، بصوا الفوران والفقاقيع المياه بدأت تبان اهي على يعني أكتر حاجة على القطبين، لكن أنا وصلت أهو الموتور شغال جدا. الهدف من الفيديو ان اثناء عملية مرور التيار الكهربي في المياه اللي بتحتوي على الملح ينتج لنا غاز اسمه غاز الهيدروجين. الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الجزء الثاني من الفيديو ألا وهو الشغل العملي. بداية ده أنبول مياه مقطرة أو distilled water أو المية دي بتبقى مية استرايل، مية معقمة أو مياه معقمة طبعا خالية من أي ميكروب ومحكمة الغلق وبتتباع في الصيدلية. تم إحضار المياه المقطرة ديت علشان نوضح فكرة فيديو اليوم. أنا جهزت في كونتينر، ده الكونتينر اللي امام حضراتكم ده بيحتوي على مياه مقطره خاليه من الاملاح، يعني ما فيهاش فيها اي ملح خالص. الميه الاخرى دي ميه جايبها من الحنفيه بتاعتنا اللي احنا ايه يعني مياه الشرب يعني. وده جهاز الافوميتر زي ما حضراتكم عارفين، هنظبطه على وضع الزماره او وضع البزر. هنبدا نجري بعض التجارب علشان نشوف بس اللي احنا عاوزين نوضحه لحضراتكم. لو انا غمست الاتنين هلاقي في قرايه ظهرت امام حضراتكم دلوقتي على الافوميتر، يعني في توصيل بس في مقاومه، يعني بقيس مقاومه المياه. لو انا وصلتهم مع بعض هنسمع صوت الزماره زي ما حضراتكم شايفين، اللنده في الافو بتقيد وصوت الزماره بيسمع. هنا بقى لو غرستهم بس انشفهم الاول بمنديل او باي حاجه، بعد كده هو نبدا هغمز القطب السالب والموجب بتاع القياس في المياه المقطره وهحاول اقربهم زي ما حضراتكم شايفين، وبهز اهو مفيش اي مقاومه ولا في اي اتصال ولا في اي حاجه. يعني الميه المقطره الخاليه من الاملاح لا توصل التيار الكهربي سواء تيار مستمر. انا بقى اهي بجرب امام حضراتكم، بصوا الزماره في بره بتدينا زماره، هغمز تاني هيبقى بحاول احرك الميه اهو، يعني زي ما حضراتكم كده شايفين. هنا بقى لو وضعت هنا اهو هلاقي بصوا المقاومه، يعني هنا في توصيل للتيار الكهربي. معلش انا مش هتقل عليكم في الفيديو، بس عاوز اوضح لكم الفكره بتاعه التجربه اللي انا عاوز اوصلها لكم، ان الميه المقطره اللي هي تم شرائها من الصيدليه، الامبول بتاعها اهو، ده انا اللي فتحته وفضيت الميه اللي فيه، وطبعا ديت ميه عديمه توصيل الكهرباء. يعني لو بصينا اهوت مكتوب عليها استرلايزد ووتر، يعني مياه مقطره. المياه المقطرة ما بتوصلش معايا تيار كهربي خالص. طب انا جايب الموتور ده الهدف بس منه، هو ملوش علاقة معانا في الفيديو، لكن الهدف منه اللي احنا هنقوم هنشغله. الموتور ده بيشتغل ب 24 فولت، بس ممكن يشتغل بكام؟ ب 12 فولت، وممكن يشتغل ب 3 فولت. يعني هو كل ما تديله يعني الماكسيموم بتاعه 24. وطبعا في سير بيركب عليه والقعدة زي ما حضراتكم شايفين، وده بيسموه الموتور قوي جدا، بيستخدم فيه جر ما يقرب من 100 كيلو على الأقل، وممكن يستخدم فيه عجلة. لو احنا جبنا بس الموتور وحبينا نقوم نشغله، بس طبعا حد هيبقى معايا وانا بشغل الموتور، لان الموتور ده قوي جدا ولازم يكون متثبت كويس جدا، او حد ماسكه بايديه الاتنين زي ما حضراتكم كده هتشوفوا معايا. انا بجهز دلوقتي لعملية تشغيل الموتور. انا معايا بطارية طبعا 12 فولت، بطارية عربية، البطارية بتاعت العربية ديت، وادي هبدأ اشغل، بس يمسك بس معايا جامد لان هو الموتور قوي جدا، يعني زي موتور قوي بيستخدم في يعني ممكن مع عجلة تتحول بيه على الكهرباء. لاحظتوا يعني لازم يكون واحد قوي جدا، يعني بشغله ب 12 فولت، يعني مش بشغله يعني زي ما حضراتكم شايفين قوة عزمه قوي جدا، والعزم شديد جدا. بصوا اهو العزم قوي جدا وانا بشغل الموتور. نجرب تاني. السلكة فصلت، هظبطها بس ثانية واحدة.
طبعا القواعد بتاعه الموتور زي ما حضراتكم شايفين ممسوك بايدين اتنين وانا بوصل اهو. يعني في مساعد معايا بيقوم ايه ماسك الموتور، لان الموتور ده قوي جدا، يعني ممكن يعور اي حد واحنا بنشغله. ما بالكم احنا بشغله ب 12 فولت، لو انا شغلته ب 24 فولت شوفوا سرعه الموتور عامله ازاي، قوي جدا جدا جدا. هبدا بعد كده هو نستخدم المياه بتاعتنا. بس قبل ما استخدم المياه في عمليه توصيل الموتور وتجربته، عاوزين نوضح برضو لحضراتكم ان الميه دي لا توصل خالص. يعني قادر انا اهو، يعني عملنا اهي كانها مفتاح او حلقه اتصال، الميه اهي لا توصل خالص. لكن لما اجي اوضع هنا اهوت، بصوا الميه على فكره الميه رايقه، ركزوا معايا. طبعا هو الموتور ضعيف جدا بس الميه رايقه جدا، او الموتور بدا ايه يشتغل. بس بدا يشتغل وبدا يحصل فوران حوالين احد الاقطاب زي ما حضراتكم كده شايفين. هو طبعا هو بيحصل فوران وفقاقيع من المياه، هو ده هدف الفيديو بتاع النهارده، الفقاقيع اللي بتقوم تحصل في المياه. يعني لو بصينا كده المية كانت رايقة جدا، بدأت تبقى معقرة معايا، ادي الطرف وادي الطرف التاني، وركزوا معايا. طبعا الموتور الفولت قليل جدا اللي بيوصله، فلازم حد يقوم ايه اهو اشتغل لوحده اهو. بصوا يعني في فوران، يعني الفوران اللي بيحصل ده يعني فقاقيع صغيرة جدا من الهواء بتتكون في المياه حوالين القطب بتاع الكهرباء، سواء القطب السالب او القطب الموجب. طبعا زي ما حضراتكم كده شايفين في فقاقيع ميه، زائد الميه بيحصل لها ايه، الميه بتبدا يحصل لها عقاره وبتغير وبتظهر حاجات لونها اصفر او اخضر في المياه. تستمر دوران الموتور الى ان يتم ان الميه ديت ما تبقاش قادره على عمليه التوصيل، ويتم فيها احداث عمليه التأين. زي ما حضراتكم كده شايفين، بصوا الميه يعني لونها اتغير خالص وبقت معقره جدا جدا، يعني قمه التعقير. طب هو طبعا موتور يعني احنا بنحاول نقوم نلففه. وبرضو الفوران، بصوا حضراتكم الفوران ظاهر من فوق اهو، في فوران برضو من تحت. يعني اول ما ادي الفوران اهو زي ما حضراتكم كده شايفين. الموتور طبعا بيحاول يقوم يشتغل وخلاص كده باين على المقاومه بتاعه المياه خلاص بقت قويه جدا، ومبقاش فيه. نبص للميه كده، ركزوا معايا، الميه بقت معقره جدا وفيها خضار وفيها حاجات صفراء. ده حصل تأين للمياه، لأن طبعا المياه اللي احنا بنشربها بتحتوي على نسبة من الأملاح. فهي المياه أساسا ما بتوصلش الكهرباء، لكن بتوصل الكهرباء ليه وبتكهرب ليه المياه، لأن هي بتحتوي على نسبة من الأملاح. بصوا معايا الاتنين كانوا زي بعض، ما نقدرش نفرق منهم. لكن دلوقتي لما نيجي احنا بنقارن هنلاقي ان المياه ديت بقت معقرة جدا. ماشي. هبدأ اوصل كده الموتور. ماشي. احنا طبعا عاملين القطع بتاعنا اللي هو يعني ممكن اركب زرار هنا اهوت في هنا، لكن ده يعتبر القطع بتاعي. ندوس بس الموتور، ده القطع بتاعي، انا ادي يعتبر ده الزرار. بصوا الموتور قوي جدا قوي جدا اثناء عمليه التشغيل. هبدأ نجرب كده في المياه. بصوا الفوران، في كهرباء بتمر وبيحصل تأين لبعض جزيئات المياه اللي هي ما حصلهاش تأين. بصوا الفوران والفقاقيع المياه بدأت تبان اهي على يعني اكتر حاجه على القطبين. لكن انا وصلت اهو، الموتور شغال جدا. الهدف من الفيديو ان اثناء عمليه مرور التيار الكهربي في المياه اللي بتحتوي على الملح ينتج لنا غاز اسمه غاز الهيدروجين. غاز الهيدروجين دوت نقدر نستخدمه لان هو بيشتغل في صناعة موتور او محرك، بس ده هيبقى في سلسلة كبيرة جدا، فارجو المتابعة معايا للنهاية. طبعا انا بحاول اعمل المتابعة معايا للنهاية.
طبعا انا بحاول اثبت لكم بالتجربه. ادي البطاريه اللي انا اشتغلت بيها. البطاريه ديت كام فولت يا جماعه؟ 12 فولت، بطاريه عربيه. ادي القطب الموجب ظاهر امام حضراتكم، وادي القطب السالب. لو بصينا ادي الافوميتر شغال معايا كويس. هبدا اظبط على 20 اللي هي بقيس بيها التيار المستمر. كده مظبوط الافو. بعد كده اهو لاحظتوا صفر صفر، القرايه صفر، يعني ما بقاش يوصل. لكن انا بص هنا اهوت اهي القرايه هنا كام بتاعت البطاريه اهو. لما وصلتهم مع بعض البطاريه ادتني القرايه بالظبط. بصوا القرايه كام، ده قرايه البطاريه. طبعا ارجو تكونوا انتوا استفدتم النهارده، وسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ نقول إنتاج غاز الهيدروجين منين بقى؟ من الماء. لو رسمنا كونتينر به ماء بهذه الصورة، وحطينا قطعتين من المعدن مختلفين في الشحنة، وهنا جبنا بطارية. البطارية طبعا جبناها عشان تيار مستمر، وطبعا بتحتوي على القطب الموجب هنا، وهنا القطب السالب. طبعا القطب الموجب هيتوصل والقطب السالب هيتوصل بالمعدن الاخر. وهنا هنحط ال NaCl ملح الطعام، وهنلاقي فقاقيع من المياه، فقاقيع داخل المياه تتكون حوالين القطب السالب والقطب الموجب. يبقى الهدف من الفيديو ايه بقى بالظبط؟ توضيح فكرة انتاج غاز الهيدروجين، وذلك لايه بقى؟ لتصميم محرك. المحرك ده هيعمل بالهيدروجين، ما تستغربوش. والفكرة ديت ان شاء الله مصممة على اكثر من فيديو. ارجو المتابعة في قناة حسين للعلوم الحديثة. لو بصينا هنا في الرسمة هنلاقيها بتحتوي على كونتينر من الزجاج به ماء، والمية طبعا مدوب فيها ال NaCl اللي هو ملح الطعام. وهنا المعادلة الكيميائية بتبين لنا المية بتتكون من ذرتين هيدروجين وذرة أكسجين، وطبعا بيحصل لها عملية تعيون وتفكك في المياه أثناء توصيل تيار المستمر باستخدام بطارية. بعض الرسومات اللي هي موجودة ازاي، مثلا هنا بنوضح دخول المياه وخروج المياه. هنا هيكون مياه حامضية، هنا هيكون مياه تبقى القلين بتتغير في الحموضة بتاعتها طبعا. وهيتكون ايه؟ فقاقيع، سواء هنا فقاقيع من الاكسجين او فقاقيع من الغاز الهيدروجين. ودي صورة بتبين لنا ازاي نقوم نجمع غاز الهيدروجين والمتكون على الكاثود اللي هو القطب السالب، وصورة بتبين غاز الاكسجين المكون على الانود القطب الموجب. نقدر احنا نقوم نجمعهم في المعمل بهذه الصورة، ونختبر غاز الهيدروجين عن طريق عملية الاشتعال اللي هو سريع الاشتعال، لكن غاز الاكسجين لا يشتعل. ودي فكرة اخرى او رسمة اخرى بتبين لنا ازاي المية بتقوم تدخل، ونقدر احنا نقوم نوصل الكاثود والانود، ونبدأ نقوم نحصل على غاز الهيدروجين عن طريق محبس فوق وتكوينه. وفي الصورة الأخرى اللي هي الحمراء برضو هنا غاز الأكسجين بيقدر نحصل عليه. طبعا هنا هو بيوضح لنا الرسمة دي طرق من ضمن الطرق اللي احنا نقدر ننتج بيها غاز الهيدروجين.